وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد. المرأة معروف أنها بين حيض أو حمل أو نفاس أو رضاعة. إذا جاء رمضان هذا الوقت يعني استغرق 2 أو 2.5 الحمل أو الرضاعة فإذا جاء رمضان لا عند بعضهم نعم. فإذا جاء رمضان وأفطرت فيه كله بسبب الحمل مثلا الشيء له جواب يجب أن تحدد ولا تضرب الأمثال. نفترض أنه الحمل هذه حامل الآن وهي أفطرت من أجل هذا الحمل خوفا على الجنين مثلا أو على صحتها، ثم ولدت بعد ذلك بعد رمضان ولدت، فجاء رمضان الآخر وهي مرضى ولم تستطع في هذه المدة أن تقضي الأيام التي أفطرتها، هل يبيح لها ذلك أن تطلع الكفارة أو تخرج الكفارة فقط؟ وهذا الحل أن تطعم من كل يوم مسكينا ولا قضاء عليها. والرسول عليه السلام يقول إن الله وضع الصيام عن الحامل والمرضع والمسافر، ثم جاءت النصوص توضح أن المسافر عليه القضاء بنص القرآن الكريم. أما المرأة الحامل والمرضع فلم يأتي أولا نص يأمرها بالقضاء، بل جاء البيان من ترجمان القرآن أنه يكفيها الكفارة. فإذا المشكلة التي كنت تصورتها في كلمتك حتى وصلت السنة الأولى بالأخرى طاحت والحمد لله. شيخنا لو كان الفطر بسبب النفاس هل يقال نفس الجواب؟ لا يقال. طيب إذا ما هو الجواب؟ وهي لا تستطيع، يعني جاء رمضان الآخر ولم أيضا لم تستطع بسبب الرضاع. في فرق بين إنسان عليه ذمة عليه دين فيقضيه متى يستطيع، أيوة، وبين المسألة الأولى إذا يعني تبقى في ذمته حتى ولو مضى رمضان ورمضان. يا سلام، طالما أنها معذورة. يا سلام. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله.